اول حاجه لازم تعرفها عن النعامه ان كتكوت او فرخ النعامه لما بيتولد بيبقى 900 جرام او كيلو و200 جرام. ده تقريبا في وزن فرخه او في حجم ازازه لبن لتر تقريبا. ده في الوقت اللي بتلاقي فيه الكتكوت بتاع الفرخه بيبقى 35 45 جرام، وطولها بيوصل ل 2 متر و50 سم، وفي بعض الاحيان 2 متر و70 سم و80 سم. ده تقريبا بطول لاعب كره سله. وزن النعام بيوصل ل 100 كيلو، وفي بعض الاوقات ل 150 كيلو جرام ويعدي. ده تقريبا في وزن دب صغير. بس مع كل المزايا دي النعامه ما بتعرفش تطير. طب وايه يمنعها؟ اي طائر عشان يطير محتاج حاجه اسمها العرف الصدري عشان يقدر يحرك اجنحته بقوه كفايه ان هي تخليه يطير. النعامه ما عندهاش العرف الصدري ده، وبالتالي عضلات صدرها ما تقدرش ان هي ترفعها للجو. بس قبل ما تزعل عليها وتقول يا حرام طب وهتعمل ايه، لازم تعرف ان ربنا عوضها بحاجه تانية مهمه جدا، سرعتها. لما تكون طائر كبير في عالم مليان مفترسات لازم يكون لك طريقه تنجو بيها. اتصرف يا اخي. النعامه بتجري بسرعه 70 كيلو متر في الساعه، يعني اسرع من اسرع انسان على وجه الارض، يوسين بولت اللي سرعته 45 كيلو متر في الساعه. شايف الفرق؟ في الحقيقه واسمع دي، النعامه تقدر تسبق حصان بسهوله جدا. النعامه رجليها طويله وقويه جدا، وده بيخليها تقدر تاخد خطوه مداها ل3 أو 4 وممكن يوصل ل5 متر. المدى ده تقريبا اطول من عربيه صغيره. شايف الخطوه؟ كمان النعامه مش من النوع اللي تحب تخش معاها في خناقه، لو اضطرت ان هي تدافع عن نفسها هتدافع. رجليها قويه جدا، ممكن تكسر رجل اسد او تكسر لك قفص صدري او تقتلك، ما بتهزرش. النعامه كمان عندها اكبر عين بين كل الحيوانات البريه اللي قطرها 5 سم، عينيها اكبر من عين الفيل والبومه، وده بيديها رؤيه جباره تقدر تشوف من خلالها المفترسات في السافانا المفتوحه.